Alors ça, c'est la Médina. Voilà, fuck the police. C'est quoi? C'est qui a écrit Fuck the police? Les jeunes de quartier. Ah, il y a ton nom là derrière aussi. Oui. C'est les jeunes du quartier? Oui. علاش الباب الثاني؟ هو الباب الثاني حديد. في الباب الثاني هذا باش كي يصدم الحاكم ما يخلطش علينا فيسع هكا، على خاطر ما واحد عايش عيشة هكايا يستناهم في أي وقت يجيو، لازم باش يقرا حسابه. في الباب هذايا معناها باش يصلح كي يصدم الحاكم ما خلعوا هو ما كذا الا ما انا هربت باش يعطلهم وكاو عليه، على خاطر واحد عايش contre ال système يستناهم في اي وقت، لازم معناها باش ياخذ حذره منهم هكا. باش يصدم الحاكم باش يعطلوهم ولاد الحومه باش يعطلهم الباب، déjà انا في حومه اخرى هكا. Oui, bien sûr. C'est avec comme la porte de prison.